اول ماتش سكريبت هتشوف ايه فوتبول. احلف، ده انت عندك جليتشات بقى وكده. ايه ده ايه العته ده؟ ايه ده؟ بصوا يا ابله، خايف يا حبيبي، خايف مكاع. ده انا هفتاك دلوقتي، يا نهار ابيض. هو ايه ده يا جدعان؟ ده ايه الكسري ده؟ الحارس بينام في الارض كده عادي؟ ايه ده؟ لحظه بس، ايه ده؟ ايه اللي انا شايفه ده يا جدعان ده؟ يا نهار ابيض، ده كان الحارس حته اكله. ده واحد اكيد عنده النت يعني ايه، صاروخ. بصوا، اصل ده كده الحاجات دي مش هتتعمل يعني، والنت بطيء. انا بقى واحد نت بيموت، تمام؟ بس